السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني الطلبة. كنتمنى هذا الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. هو مخصص للناس اللي كيقراو في ليكونومي جيستيون و ميم طون دراري اللي كيقراو في الباك. الى عجبكم الفيديو دعموا القناة وديروا ابوني باش يوصل لاكبر نسبة ديال المشاهدة. يكون ساهل ومبسط، والناس اللي ما فهموش شي حاجه يقدروا يعطيو التساؤلات ديالهم ولي كومونتير ديالهم في لي كومونتير، وان شاء الله نجاوب على كاع لي كومونتير اللي كاينين ان شاء الله. كنتمنى بزاف انكم تدعموا القناه ديالي وتطلعوا ليفي يوصل هذا الشرح هذا لاعلى نسبه ديال المشاهده. اليوم غنقراو لي سيستيم دامورتيسمون. كاينين عندنا اون جينيرال دو سيستيم دامورتيسمون، كاين لامورتيسمون كونستان و لامورتيسمون ديغريسيف. ودابا غنعرفوا كل وحده الهدف ديالها، لاياش كاتليغ و دي زيكزارسيس اللي غيوريونا الطريقه ديال الخدمه ديالها. يعني لي بلان اللي غنخدموا في لامورتيسمون كونستان والبلان اللي غنخدموه في لامورتيسمون ديغريسيف. بالنسبه للناس اللي ما شافوش الفيديو الاول، انا غنخلي لكم الرابط ديالو وضروري تشوفوه باش تبقاو غاديين معايا مزيان، وان شاء الله بالتوفيق للجميع وبالنجاح لجميع الطلبه. الوغ لامورتيسمون كونستون شنو كنعنيو بها؟ لامورتيسمون كونستون هي الاستهلاك الثابت. L'amortissement constant, le calcul de l'amortissement constant repose sur le principe selon lequel le montant de la dépréciation reste le même pour chacun des exercices formant la durée de vie de l'immobilisation. كيعتمد حساب على مبدأ أن مقدار الاستهلاك كيظل كما هو لكل سنة على مدار العمر الأصل. يعني بحال مثلا شرينا واحد الأرض، هذيك الأرض راه المقدار الاستهلاك ديالها غيبقى ثابت على مدار كل سنة، على مدار كل سنة. أنا غنكتبها لكم هنايا. كيعتمد حساب كيعتمد الحساب بعدا لامورتيسمون كونستون. شنو هي لامورتيسمون كونستون؟ هي الاستهلاك الثابت. هذا الاستهلاك الثابت كيعتمد على حساب على حساب مبدأه ان المقدار ديال الاستهلاك كيضل كيف ما هو لكل سنة على مدار العمر الاصل. بحال مثلا شرينا شي ارض، هذيك الارض راه مع مرور السنوات ما غادي تغير فيها والو، لاننا ما زدناش عليها ما غاديش يتنقص عليها. باغ كونطخ لامورتيسمون ديغريسيف يعني كتعني الاستهلاك المتناقص. ايتاش كيكون عندنا الاستهلاك المتناقص؟ كيف ما قلنا le calcul de l'amortissement dégressif repose sur le principe selon lequel le montant de la dépréciation est plus important dans les premières années que dans les dernières. يعني كيعتمد هذا الحساب ديال الاستهلاك المتناقص على مبدأ أن المقدار ديال الاستهلاك في السنوات الأولى كيكون كبر من المقدار ديال الاستهلاك في السنوات الأخيرة. نعطيو مثال، بحال مثلا خدينا واحد الكاميون، لونتربريز شرات واحد الكاميون. هذوك الكاميون الايام يعني السنوات الاولى غيكون كيعطي بزاف د الحوايج، ولكن في السنوات الثانيه غيبدا يتناقص المبدا ديال الاستهلاك ديالو، لان غيوليو عنده مصاريف. اذا هنا فين كيكون الفرق ما بين لامورتيسمون كونستان يعني يعني الاستهلاك الثابت، ولامورتيسمون ديغريسيف اللي هو الاستهلاك المتناقص. الاستهلاك الثابت كيكون في الحوايج اللي هما غيست لو ميم بور شاكان دي زيكزارسيس، يعني مقدار كيبقى ثابت لكل سنه على مدار العمر الاصل. يعني كيف ما قلنا المثال ديال الارض، لامورتيسمون ديغريسيف هي اللي كيتناقص، يعني المبدأ ديالو هو كيتناقص من سنة لسنة. المبدأ ديال الاستهلاك كيتناقص من سنة لسنة. غندوزو دابا العلاقات اللي غادي نحتاجو في لامورتيسمون كونستان والعلاقات اللي غنحتاجو في لامورتيسمون ديغريسيف. الى قلتو في الفيديو الاول دوينا على لانوتي دامورتيسمون، يعني الدخل السنوي للاستهلاك. قلنا بانه كيساوي الفالور دونطري سور لا دوري دو في. ملي كيكون عندنا لامورتيسمون كونستون كاينين جوج الميثود باش نقدروا نحسبوا لانيتي دامورتيسمون. انا نحط لكم هنا لا
d'amortissement. اسمحوا لي كنقطع الفيديو غير باش ما يطوالش عليكم. قلنا لا موتي لا نوتي دامورتيسمون هي الفالور دونطري على لا دوري لا دوري دو في. اللي ما فاهمش كيفاش يحسب لا نوتي دامورتيسمون يرجع الفيديو الاول غيلقى فيه كل شيء. هذه كانت الميثود الاولى. بالنسبه للميثود الثانيه هي لانيتي دامورتيسمون ايغال لا فالور دونطري فوا لو تو دامورتيسمون. بالنسبه اللي ما كيعرفش يحسب لو تو دامورتيسمون الفالور دونطري الفالور دوريجين، امتاش كنديروا الفالور دونطري امتاش كنديروا الفالور دوريجين، يرجع للفيديو الاول. حيت الا كانت عندنا تي في ا كيف ما قلت لكم قبل، تي في ا الا كانت ريكوبيرابل غنديروا على قاس، والا كانت لور تاكس يعني لور تاكس سنا ريكوبيرابل غديروا الفالور دونطري. كنتمنى انكم ترجعوا للفيديو الاول باش تميتريزيو هادشي مزيان وتمشيو معايا مقادين. ودابا غندوزو البلان دامورتيسمون كونستان. كما قلنا البلان دامورتيسمون كونستان كيتكون من لي زاني شنو كنحطو فيهم لا دوري دو في بروبابل، يعني عدد السنوات المحتمله اللي هما اللي كيعطيو لنا دوري دو في بروبابل. الفي او هو الفالور دونطري، راه كنت شرحت لكم كيفاش كيتحسب. هو اللي ما بقاش عاقل بخي داشا زائد فخي دانستالاسيون زائد فخي ترونسبور زائد لي فخي دو مونتاج زائد فخي دامبروتاسيون زائد تي في نو ريكوبيرابل. كان امتاش كنديروا الفي او ملي كتكون عندنا تي في نو ريكوبيرابل. امتاش كنديروا الفالور دوريجين هنا، يعني ما كيكونش في كيكون في او. امتاش كنديروها قلنا ملي كتكون عندنا تي في اور تاكس، يعني كيعطيوها لك في التمرين تي في اور تاكس ما داخلاش. هنا كنحطوا لا نوتي وهنا كنديروا لا صون ديال لا نوتي. يعني مثلا كانت عندنا هنا لا نوتي 2 في السنه الثانيه، لا نوتي 3. حنا غنشوفوا هادشي كيفاش كيتحسب في دي زيكزارسيس. هنا لا صوم يعني كنديروا هذيك 2 زائد 3 عاوتاني هنايا مثلا 5 هنا 6 كنديروا 5 زائد 6. هنا الفالور نيت دامورتيسمون، الفالور نيت دامورتيسمون كيف ما قلنا قبل كيساوي الفالور او الا كانت عندنا تي في نون ريكوبيرابل والفالور دوريجين الا كانت عندنا تي في اور تاكس وموا لا سوم ديال لا نوتي. دابا غنمشيو للعلاقات اللي غيخصونا في لامورتيسمون ديغريسيف. في لامورتيسمون ديغريسيف كاينين 3 العلاقات اللي هما رئيسيين. لو طون لينيير مونسويل هما لو كيساوي لو نومبر دو موا d'utilisation dans l'exercice sur le nombre de mois restant dans la durée de vie de l'immobilisation. يعني لو طون لينيير مونسيال معدل الخطي الشهري كيساوي عدد الاشهر الاستخدام ديال الاصل في التمرين، على حساب هما شحال قالوا لك في التمرين خدموا بهذاك الاصل. يعني هذاك الارض ولا ماشي الارض، يعني مثلا واحد العربه خدموا بها 3 سنين، هذاك هو يعني 3 شهور هذوك هما عدد الاشهر استخدام الاصل في التمرين. غنقسموه على عدد الاشهر المتبقيه في عمر الاصل. يعني مثلا احنا شرينا واحد المنتوج خديناه لمده ديال 10 شهور، يعني خدمنا به شحال خدمنا به 10 شهور. يعني هذيك 10 شهور هي لو نومبر دو موا ديوتيليزاسيون دون ليكزارسيس. شحال باقي لينا le nombre de mois restants dans la durée de vie de l'immobilisation. شحال باقي لينا من شهر خلال هذيك السنه. عندنا لا نيتي دامورتيسمون هي الفي ان اي، يعني الفالور نيت دامورتيسمون اون ديبي ديكزارسيس، يعني في الاول ديال ليكزارسيس فوا لو طو ديغريسيف اللي هو المعدل ديال التناقص. والمعدل ديال التناقص كيساوي لو طون لينيير فوا الكويفيسيون. الكويفيسيون الا كانت عندنا ما بين 3 سنين و 4 سنين كنضربو في 1.5. هذه قاعده. الا كانت عندنا من ما بين 5 سنين و 6 سنين، يعني خدمنا بدك مثلا كيقول لك هما لا ديوري 5 ans مثلا ولا 6 ans، كنضربو
في جوج في الكويفيسيون ديالها كيكون جوج. الا كانت عندنا يعني سيبيريور دو 6 يعني كانت عندنا كبر من 6 كنضربو في الكويفيسيون ديال 3. دابا غندوزو للبلان. انا قررت انني غنعطيكم نيشان قبل ما نوريكم البلان ديال لامورتيسمون ديغريسيف. غادي نحط لكم واحد التمرين دابا، شوفوه وتبعوا معاه وان شاء الله راه غتفهموا مزيان l'amortissement constant ou l'amortissement dégressif. دابا غنبداو في واحد ليكزارسيس في l'amortissement constant. عندنا واحد لونتربريز اكوز في في شهر 2014 une machine au prix de 100,000 درهم. La durée probable d'utilisation est de 4 ans. يعني المدة المحتملة، يعني واحد الشركة شرات واحد لا ماشين، المدة المحتملة ديال هذيك لا ماشين هي 4 سنين. يعني شنو قالك في لا طرافاي؟ قالك غتكالكولي لو طو d'amortissement, calculer le montant de l'annuité constant ou présenter le temps au présenter le plan d'amortissement. يعني شنو غنحسبوا؟ اول حاجه غنحسبوا المعدل ديال الاستهلاك، تاني حاجه غنحسبوا الدخل السنوي للاستهلاك الثابت، واخر حاجه غنديرو هي غنشوفوا لو بلان دامورتيسمون. ودابا غندوزو للسوليسيون. اول حاجه باش نحسبوا المعدل ديال الاستهلاك كيف ما عارفين غنحتاجوا لعدد السنوات لا دوري اللي هي 4 سنين. يعني donc le taux d'amortissement est t égale 100 sur 4 c'est-à-dire t égale 25%. الكالكول ديال l'annuité constant، l'annuité égale la valeur d'entrée على durée de vie يعني 100,000 على 4، او نديرو valeur d'entrée fois le taux d'amortissement يعني هذيك 100,000 في 25%. l'annuité égale 25,000 درهم. بقى لينا دابا غير البلان دامورتيسمون. في الحاله ديال لامورتيسمون كونستون الفالور دونطري ما كيتغيرش كيف ما شفتوا 100,000 درهم. لانيتي حتى هي ما كتغيرش. لا سوم ديال لانيتي يعني غنديروا 25 زائد 25 50، 50 زائد 25 75، 75,000 درهم زائد 25,000 درهم هي 100,000 درهم. بقاتنا الفالور نيت دامورتيسمون. كيف ما عارفين الفالور نيت دامورتيسمون ايغال الفالور دونطري ناقص لانيتي، يعني 75 ناقص 25,000 درهم هي 50,000 درهم، 50,000 درهم ناقص 25,000 درهم هي 25,000 درهم، 25,000 درهم ناقص 25,000 درهم هي 0 درهم. باش نعرفوا بان البلان صحيح خاص في الاخر يخرج لنا زيرو. غندوزو دابا للتمرين في لامورتيسمون ديغريسيف. عندنا في التاريخ ديال 2 شهر 10 2014 une entreprise accuse un véhicule de transport utilitaire au prix de 80,000 درهم. ملي كتكتب acheter يعني hors taxe، la durée probable d'utilisation est de 5 ans, amortissement selon le procédé dégressif. يعني واحد الشركة شرات واحد العربة ديال ترونسبور بالفائدة، البري ديالها هو 80,000 درهم. لا دوري بروبابل يعني المدة المحتملة ديوتيليزاسيون 5 سنين. لامورتيسمون سولون بروسيدي ديغريسيف يعني هنا راه بينوا لينا وفقا لاجراءات الرصيد المتناقص. يعني غنخدموا l'amortissement dégressif. Elle calcule le taux d'amortissement linéaire, calcule le taux d'amortissement dégressif, calcule le montant de la première l'annuité, présenter le plan d'amortissement. يعني غنحسبوا المعدل الاستهلاك والمعدل الاستهلاك المتناقص والمونطون ديال لو بروميير لانيتي راه هي لانيتي، وغنبريزونطيو لو بلان دامورتيسمون. دابا غندوزو للسوليسيون. جو كخوا كاع اللي تبعوا الفيديو من الاول ما بقاش عندهم مشكل في لو طو دامورتيسمون. هي 100 على هذيك لا دوري اللي هي 100 على 5 سيتادير 20 في البورسونتاج. الكالكول دو طو دامورتيسمون ديغريسيف عنده القاعده ديالو هي لو طو في الكويفيسيون، يعني لو مادام هنايا عندنا 5 سنين و5 سنين جات ما بين 4 و 2 سيتادير غنضربو في الكويفيسيون ديال 2، 20% في 2 اللي هي 40%. غادي نكالكوليو لا بروميير انويتي، لانويتي يعني الفالور نيت دامورتيسمون اون ديبي دو اكزرسيس فوا لو طو ديغريسيف. الفالور نيت في الاول ديال
l'exercice كان 80,000 درهم فوا 40,000 درهم اللي هي le taux d'amortissement dégressif. alors l'annuité ديال 2014 اللي هي 8000 درهم. بقى لينا دابا غير البلان دامورتيسمون في لامورتيسمون ديغريسيف. هاد البلان شويه قاصح. اول حاجه خاصكم تحطوا الورقه وتحاولوا ترسموه، ومن بعد تتبعوا مزيان الكلمات اللي غنقول لكم باش تعرفوا كيفاش تحسبوه، ونفسو غتعاودوا تطبقوه على تمارين اخرين. عندنا هنا اول حاجه غتلاحظوا لي زاني، حنا عندنا لا ديوري بروبابل 5 هنا كاينين 6 سنين، كاين 2014 2015، يعني هذيك 2014 السنه اللي دارت فيها ليكزارسيس حتى هي كندخلوها. يعني بحال دابا الا عطاونا لا ديوري بروبابل ديوتيليزاسيون اي مثلا 4 سنين، انت غدير هذاك العام وعاد باش غتزيد عليه 4 سنين. اول معطيات كتقدر تحط هنايا هو الفالور نيت انوتي في الدوبي ديكزارسيس، يعني هو 80,000 درهم. لو طو روتوني 40%. لانوتي راه حسبناها 8000 درهم. الكيمولي مور يعني 8000 درهم، يعني في 2014 8000 درهم. الفالور نيت انوتي في الفان ديكزارسيس ما يمكنش نحسبوه حتى نحسب الفالور في الديبي ديال ليكزارسيس ديال 2015. لو طو ديغريسيف غيبقى 40%، يعني هو هذاك اللي حسبنا غيبقى 40%. غنمشيو دابا ل 2015. الفالور نيت في الديبي ديال ليكزارسيس اش غنديرو هذيك 80,000 درهم، غنقصوا منها لانوتي اللي هي 8000 درهم، غتعطينا 72,000 درهم. احنا حطينا الفالور نيت لانوتي في الديبي ديال ليكزارسيس. لو طو روتوني 40%، يعني غنشد 72,000 درهم غنضربها في 40%، غتعطيني 28,000 درهم و800. نفس الطريقه غنديرها في 2016 2017 2018 2019. غنجيو دابا الكيمولي مور بدل في لانوتي. كيفاش غنحسب لتحت؟ غنبدا 8000 درهم غنزيد عليها 72,000 درهم غتعطيني 8000 درهم، غنزيد عليها 28,000 درهم غتعطيني في الكيمولي مور غتعطيني 36,000 درهم و800. عاوتاني غنجي ل 28,000 درهم و800 غنزيد على 17 درهم و270 غتعطيني 54,000 درهم و80. نفس الطريقه. والفالور نيت انوتي في الفان ديكزارسيس هذا كنمشيو ل 2000، يعني السنه اللي من وراء السنه اللي دار فيها ليكزارسيس. دار ليكزارسيس في 2014، يعني غنمشي لهذاك الفالور نيت انوتي في الديبي ديال ليكزارسيس غنحطو في 2014، يعني في العام اللي دارت فيه ليكزارسيس. والمعطيات اللي كاينين لتحت غنزيدهم، خاص في الاخر الفالور نيت انوتي في الفان ديكزارسيس خاص في الاخر يخرج زيرو. والطو ديغريسيف راه غيبقى 40% اللي خرجت لينا في التمرين. كنتمنى هذا الشرح ينال الاعجاب ديالكم، ودعموا القناه وديروا ابوني باش يوصلكم جميع الفيديوهات الجايه ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع.